عليكم البنات. كنبدا معكم درس جديد ديال هاد الدرس، الدريس ديال البريوه، كيقولوا له دريس البريوه. هانتوما البنات انا باديه هنايا باش تشوفوا كيفاش كيجي. بالنسبة اللي بغات ديري واحد مثلا ديري في القب، كديري في الكميمات، كديريه كيجي في اي بلاصة زعما. البنات المبتدئين لا بغاو يديروه هو كيجي خفيف. هانتوما شفتيو، درنا السنينه ديالنا الاولى، ها الثانية. هانتوما شدو بحال الابره وكنلويو التلويه الاولى، التلويه الثانية. هانتوما هذه التلويه الثانية الا كان عندك الخيط على 3 الشعرات، اما منين يكون عندك على 2 شعرات كديري 3 ديال التلويات. صافي البنات، هانتوما كنخشيو هنايا، ها شفتيو، وكنديرو دائرة، ديري دائرة. هانتوما كديري دائرة وكتجبدي في وسط من هذاك الابره، كتجبدي داك الدائرة في وسط من هذاك الابره. هانتوما صافي، وكتسد. عاوتاني هنا كتضربي في الوسط ما بين هاد الغرزه وهاد الغرزه، كتضربي في الوسط. هانتوما شفتيو، وكنسدوها عاود على هنا، كنسدوها دائما بالضفر ديالنا باش كتجي مسدودة. هانتوما عاود كنضربوا الغريزة ديالنا، كنضربوا هنا. شتي دابا هادي مساليه، كنضربوا الغرزه ديالنا، كنضربوا بيناتهم، كنديروا 1 2، كنلوي جوج تلويات. هانتوما وكنزيرو، شتي كنزيرو باش كتجي الطريز ديالنا كيجي فحال الشوكة، ما كيجيش لاوي، كيجي واقف باش الدرس ديالنا كيجي واقف، واخا تصبنو واخا هذا كيبقى واقف. شتيو، ها كندخلو الابره هنا، 1 2. شتيو البنات، عاود هنا كندخلو هنا في هاد العوينة هادي ديال الاخرى، 1 2. شتي كيفاش هانتوما كيفاش شاده الخيط. هانتوما البنات، ها انا دخلت الابره، كتشدوا الخيط بحال هكا، ها 1 هادي كتحسب تلويه وحده، ها 2، ها 1، ها 2، هادو 2 تلويات. هانتوما شفتيو، كتبقاو شادين الخيط ديالكم ملي كتقربوا كترخيو. شفتيو، ها كتفتلو هكا وكتزيرو السنينه ديالنا. هانتوما بحال الشوكة كتجي هادي دابا كتسمى ناجحة، ما كتجيش لاويه، الا ما تسديهاش مزيان غتجيك مخسره. هادي البنات البريوه ديالنا. كاين اللي كيدير غير السنينات، كيدير غير السنينات مثلا الا كانوا عندك الجياب في الجلابه كديري غير السنينه في الجياب الجلابه، ما كديريش هاد الدرس هذا، كديري غير هادي. انا نوريها لك، كديري مثلا هادي. هانتي دابا هادي اللي كنخدمت في الاول، ها 1 ها 2، عاوتاني هادو الجياب كديري لهم هادي، كتمشي معاهم هاد السنينه وحده هادي. شفتي هادي سنينه وحده كتمشي معاهم بهادي. دابا هاد الدريس هذا كديرو في القوب، كديرو في الكمام. فهمتوا البنات، هو كيجي مؤدب، كيجي شي حاجة مزيونه، كيجي واخا صغير ولكن كيجي مزيون في البياسات. هانتوما البنات كيجي، هانتوما هذا كيجي في العنيق، شفتوا انا درتو في العنق. هانتوما كيفاش كيجي، عاود نشاركو معاكم. هانتوما شتي كيفاش كيجي في الكمام، هانتوما كيجي عاود في الكمام مزيون. شفتيو دابا هادو ثاني الفتيحات. علاش انا درت في الفتيحات، درت فيها الدرس هذا، حيت القميص يعني قميص جاي حضار، يعني ماشي قميص ديال تحت جلابه ولا شي حاجة. قميص تحضر به السيدة، يعني بمناسبة ضروري كنديروا له هاد الطرس في الفتاحي باش كيجي باين، فهمتي؟ كتحاول تعمرو شوية باش كيجي داك القميص كيجي باين شوية، كيجي مزيون. صافي البنات هكذا وكتستمروا وكيجي مزيون. شتي كتمشيو مع هكا الطولة ديالهم. دابا فهمتوا كيفاش؟ هانتوما البنات، هانتوما. وإلا خصكم شي حاجة اخرى، محتاجين شي حاجة اخرى، دخلوا البنات اليوتيوب غتلقاو القناة ديالي تما، غتلقاو فيها عاود المسائل ديالها كاملين. الدراطه اللي بغى شي واحد طرز رباطي، الحصيرة، الحبة، المهم اللي بغاها كاملة كاينه تما. هانتوما واحد، ها جوج. شتي انا كنخدم وكنعاود زعما باش شتيو، هانتوما شتيو. صافي البنات هذا ساهل كيكون، وديروا اشتراك باش يوصلكم الجديد. الا بديت معكم شي حاجة، توصل لكم ان شاء الله. شتيو البنات، ها صافي شتيو. ايوا هكذا ان شاء الله الخدمة ديالنا كتجي. يلا البنات بسلامه عليكم.